السلام عليكم، مرحبا بيا عندكم في هذا الفيديو. الو بغيت نتكلم في هذا الفيديو على الناس اللي واحد النهار خصهم يديروا واحد لا بريزونطاسيون بوبليك، يعني خصهم يقدموا واحد الموضوع. ربما نتوما واحد النهار كنتو في الخدمه تاعكم، جا عندكم الشاف تاعكم وقال لكم خصكم تقدموا لنا هذا الموضوع. تقدر تكون واحد ان كونت روندو شنو وقع في الشركه، يكون واحد البريزونطاسيون عندكم، واحد المشروع غادي ديروه، او بان فات السنه في الاداره خصكم ديروا واحد الكونت روندو تاعو، واحد تكتبوه وتقدموا للناس. دونك هادشي اش كندير لا فيديو. الوغ الناس اللي في حياتهم عمرهم ما تعلموا كيفاش يقدموا دوفون ان بوبليك، يعني خصهم قبل لا بريزونطاسيون كتلقى مساكن واحد شهرين 3 شهور خدامين كيبريباريو وما حدهم كيوصلوا النهار اللي غادي يقدموا فيه. واحد الستريس كيطلع والخلعه كتطلع، حتى لواحد الوقيته تيقول لك يا ربي كون لقيت شي واحد اللي يقدم بلاصتي هذا يقدموه، انا ما باغيش نقدم بالفرنسيه كاع، بغيت نخلي شي واحد يقدم بلاصتي بالفرنسيه. ولكن مالوغوزمون نتوما بزز عليكم، انا عطاكم الشاف تاعكم خصكم تقدموه. الوغ اش كيوقع؟ دوك بريباري تو سوجي دونك بوندون دي جور، ايام بزاف ولا اسابيع، جا الوقت نتوما وسط لا بريزونطاسيون حداكم 20 واحد وخصكم ديروا الموضوع تاعكم. الوغ كاع نتوما جالسين، اي بي بين ما تجيكم بلاصتكم ستريس كيطلع والمخ كيدور والخلعه كتطلع وكتقول يا ربي شي واحد قدامي دونك يبريزونتي. دونك كتمشيو لا بريزونطاسيون، كتوقفوا، الخلعه كتطلع، كتبداو ترعدوا، كتعرقوا مزيان، وسيرتو كتشوفوا عباد الله فلو، كتشوفوا فلو توت لا سال كتشوفوا. ايوا بديتو كتقدموا، دونك فو بريزونتي فو سوجي، بديتو كذا، ولكن ديجا نتوما مخلوعين وليتو كتزربوا في البريزونطاسيون باش غير تمشيو تقعدوا بلاصتكم، باغي غير تقفلوا معاه، باغي غير تسدوا معاه لا بريزونطاسيون تاعكم وتزقاو، دونك اوكي تقعدوا. خطا كبير. الوغ دونك ملي كبدا كتقدموا كيولي اللسان كيتقال. كلمات بالفرنسيه راك عارفينهم، ولكن اللسان كيتقال مابقاش تعقلوا على حتى حاجه. الفرنسيه كتلف، بورتون عندكم ماستر عندكم ولا الدكتوراه وكتدقوا الفرنسيه مزيان، يعني في الحاله عاديه ما كاين حتى مشكل. ولكن اش كيوقع؟ بانكم اللسان كيهرب، المخ كيهرب، الافكار كتهرب. واخا سيمانات نتوما كتصيبوا كلشي كيهرب. علاش؟ لانكم ما عندكمش التقنيات وكتزربوا. دوك علاش كتخافوا؟ كيوقع لكم هادشي لان كتخافوا من لي جوجمون لي زوطر، اش غادي يقولوا لي زوطر علينا. هذا هو اللي كيجعلكم ما عندكمش واحد لا كونفيونس فيكم، كتوليو دوك نتوما مخلوعين. الا بدنا نقدموا اش غادي يقولوا لنا، اش غيقولوا لنا بالفرنسيه اللي قلنا، اش كاع الموضوع تاع دوك خايفين من لي جوجمون ديال لي زوطر. دونك الا كانت كتوقع لكم بزاف، اش كيوقع؟ كيجي الشاف في الاداره العموميه او في البريفي، كيقول لك بانك فيما كيعطيك شي بريزونطاسيون غديرها، كيوقع لنا شي بانك كتخطا فيها، كتزدح فيها باللغه الدارجه، كتزدح. تيقول عيا والله يحسن العوان، عييت هاد خينا راه ما بقاش كيخسر ليا السيرفيس تاعي. تيجي عندك، ولكن اللي عاب بانك انت عندك واحد الكاباسيتي القدره بانك كتكتب مزيان، وعندك الذكاء، وكتعرف تقلب وكتكتب سوجي مخير. دونك عوال عليك انت، لان عارف بانك انت واعر في هذه القضيه. ولكن في البريزونطاسيون والله غالب كتمشي انت سيدي، ايام ولا اسابيع انت كدقدق فيه، درتي واحد الرابور تاع 30 40 50 باج واعر، لانك انت عندك لي كاباسيتي واعر. كاينش شي واحد في الشركه وفي الاداره يقدر يصيب بحالك معروفه، صيبتي واحد الرابور واعر. ولكن نهار اللي غتقدم فيه ماشي انت اللي قدمتيه، شكون اللي قدمو؟ جا سيدي عطى الرابور تاعك واحد السيد اللي ربما عنده الباك، عنده غير الباك، ولكن تعلم كيفاش يهضر قدام عباد الله. شد الرابور هذا فيه سميتو لتحت وسيناه، بدا كيقدم هذاك الموضوع وهذاك الرابور اللي انت ضيعتي عليه شهور، ولكن هو اللي خدا سميتك، انت منسحب اللعبه ما معروفش. وبدا كيقدم مع راسو الى اخره. عباد الله صفقوا عليه، والرابور واعر وكيعطيو الاسئله اخره. غير هو مسكين ما
الاسئله ماشي هو اللي صيب الرابور. دونك اجوبه ما عندوش، لان ما في يديش كما تنقولوا بالعربيه. انت اللي قاعده في لاصال، انت اللي في يدك. تيبقى داك السيد كي بريزونتي عارف راسو غادي يحل، عطاو الاسئله. ملي كيسال الرابور اش يقول؟ تيقول الى عندكم شي اسئله بما يخص الموضوع كنقول لكم بانكم اتصلوا بالنائبه تاعي اللي غتجاوبكم على جميع الاسئله وشكرا. هنا خدا بلاصتك، وانت او انت كتبقى حياتك كلها انت في بلاصتك ما كتحركيش، هو كياخذ بلاصتك غادي كيطلع. اشنو خصو يدار باش نحلوا هذا المشكل؟ انا كندير دي فورماسيون عندي انا في الرباط، دونك 95% تاع لي فورماسيون اللي كندير انا وهي براتيك. يعني من النهار الاول ملي كنشرب كنبدا نقراو الانسان كيتقدم قدام دونك الناس اللي مقيدين لي ستاجير باش يدير سا بريزونطاسيون النهار الاول. لا فورماسيون فيها 5 تاع لي سيونس، ولكن ديجا بدو سيونس غيبان لكم الفرق كبير بين ما كنتو وفي هذيك لا دوزيام سيونس، لان خصك تعرفوا غير كيلكو تكنيك دو باز باش تشوفوا راسكم تبارك الله وصلاحين بي. الوغ اشنو كنتعلموا في هذا الستاج؟ كنتعلموا في هذا الستاج كيفاش ملي تبغي تهضر بصوت عالي، لان الهدف تاعك هو عباد الله يسمعوك. كتعلم كيفاش ارتيكولي، كيفاش تبرونسي. واخا حنا مغاربه وعندنا لا برونسياسيون بالنسبه للفرنساويين ماشي حتى هي، ربما عندنا ان بروبليم دو برونسياسيون، كل واحد فينا عنده واحد المشكل في البرونسياسيون. يعني الا كان عندكم واحد البروبليم تاع لا برونسياسيون ما يكونش هو السبب. ميفو با دير بان صافي ما خصنيش نقول، بالعكس واخا عندك لاكسون ماشي تلهي بين زعما توكل على الله. كنتعلموا عاوتاني لارتيكولاسيون، كنتعلموا لا جيستويال كيفاش تخدم بيديك كيفاش تخدم بالمون دو كور، وكنتعلموا عاوتاني بان كاين واحد 100 تقريبا تاع لي زاستيوس واحد التكنيك اللي خصكم تعرفوها باش تقدم مزيان. دونك في اخر ستاج ان شاء الله غتكونوا عرفتوا كيفاش تعلموا تهضروا قدام الناس، لو فيغ اون بريزونطاسيون في اي حاله. الا كنتو مهتم، الا كنتو انتريسي باش تقيدوا في لي فورماسيون، هنا كتشوفوا لي دات هما دايزين قدامكم لي دات لي بروشان فورماسيون. دونك غنقول لكم بانني انا ما كنديرش بزاف فورماسيون في العام، كندير 2 أو 3 في العام ما كنفوتهمش، وفي كل قسم ما كنفوتش 10 ديال الناس. يعني باش يكون لانتراكتيفيتي باش نتعلموا. دونك حيت عندي بوكو دو براتيك وخاص كل واحد ينوض يجي ينوض، دونك سكيفي ما كناخذش بزاف ديال ستاجير. عندي 10 ديال ستاجير وكندير 2 فورماسيون دونك في العام. دونك عندكم هنا لي دات دي بروشان فورماسيون، ولتحت لا فيديو عندكم واحد لو ليان تقيدوا فيه باش تعرفوا ان شاء الله الرحمن الرحيم هذيك لي فورماسيون اللي غيجيو في المستقبل، لي دات تاع لي بروشان فورماسيون. دونك راه في لو ليان كي تو طومبا. الوغ ملي غتسالي هاد الفورماسيون اللي فيها 5 ديال سيونس، كنهدي لكم جو فوز اوفر دو زوطر فورماسيون غراتويت. هاد فورماسيون اولا غراتويت، دونك زايده على لا فورماسيون ديالي. اولا غيكون عندكم واحد 2 زور دو فورماسيون فيها ديال لونتروتيان دومبوش، يعني الناس اللي بغاو يقلبوا على خدمه ويديروا لونتروتيان دومبوش توجور اون فرونسي. دونك عندي واحد الصديق تاعي اللي هو ديريكتور دي ريسورس هيومان في واحد الاداره كبيره دونك هنا في الرباط. هو دوك اللي غادي يعطيكم شنو ملي كديروا لونتروتيان دومبوش، شنو هذاك لو ديريكتور دي ريسورس هيومان شنو كيبغي يسمع، كيفاش نتوما خصكم تعاملوا مع لي دكتور ديال الهيومان باش لا كتب لكم ان شاء الله تاوغمونتيو لا شونس باش تاخذوا باش تاخذوا دونك لو بوست. دوزيام فورماسيون فيها حتى هي ساعتين. عندي واحد الاستاذه كوتش اللي كنعرفها مزيان، كنعرف كوتش حنان بناني اللي غدير لكم واحد ساعتين تاع لا فورماسيون زوينه. الوغ بالدارجه او فرونسي على حسب اللي بغيتو نتوما، على لا الثقه في النفس. اي فوز الي فوار عندها دي زوتي اكستراوردينير اللي غير خصكم تعرفوهم باش تاخذوا الثقه في النفس تاعكم فيما يخص الحاله العاديه جينيرال، وخاصه ملي يكونوا كتقدموا دوفون ان بوبليك. دونك انا تنقول لكم الا بغيتو تقيدوا ان شاء الله في الستاج الجاي اللي غادي يكون السيمانه الجايه ان شاء الله،
ها هما دونك من جديد دونك لا دات تاع لو بروشان ستاج، وعندكم لوتي دانسكريبسيون كي جوست اون با. لتحت غادي نهدي لكم واحد الايبوك زوين، واحد الايبوك واحد ليفر الكترونيك زوين كيهضر على كومون ريوسير ان بريز دو بارول ان بوبليك. كتاب الكترونيك فيه تقريبا شي 58 60 باج، ولكن زوين. اش زوين علاش؟ لانه كيلخص تقريبا اللي خصو يتعرف كي سون لي تكنيك اللي خصهم يتعرفوا في لا بريز دو بارول بوبليك في هذا الكتاب. دونك انا كنهدي لكم فابور، دونك يمكن لكم تقراوه، وزوين في لي زيتاب. الا بغيتو دونك كليكوا على لو لين كي اون باغ لتحت، تقيدوا وخذوا ان شاء الله الايبوك، ايبوك غراتوي. دونك ابغي دونك الا عندكم شي اسئله اتصلوا بيا، وتنقول لكم ميرسي بوكو والى لا بروشين.